سلام خويا مراد. المهم انا جيت نقول لك باللي ربي يخليك بزاف بزاف، parce que لو كان ما انت انا ما نرفد الفيزا تاعي. تفرجت les vidéos تاوعك وعيطت لك personnellement وهدرت معاك وفدتني، ودروك راه عندي الفيزا وغادي نحكي لك شا درت étape par étape. واخويا قلت لك انا coiffeuse. الحاجة الاولى اللي بديت بيها درت ال copie تاع registre commerce تاع العربية ودرت له traduction le français، وديت معايا في زوج les copies تاعهم: certificat d'existence، carte fiscale، l'extrait de rôle، chiffre d'affaires. في l'extrait de rôle كنت دايرة 40 مليون، parce que عيطت لك وقلت لك انا coiffeuse، voilà voilà، وقلت لي ديري 40 مليون ما تكثري ما والو. قلت لي خلصي قد 3 ملايين 4 ملايين تاع les impôts. ومن بعدها خرجت ال mise à jour، كنت مخلصة ال CASNOS تاعي، relevé dinar، relevé euro. وبغيت نقول لكم حاجة بلي ال relevé dinar انا ما كنتش دايرة mouvement. انا كنت ندخل الخطرة الاولى كنت ندخل 4 5 كل شهر، ومن بعد كينا قعدت ندخل les sommes كبار، 20 مليون، 40 مليون. عيطت لك وسقسيتك وقلت لك est-ce que نجم كيما هكا، وقلت لي vas-y روحي دفعي كيما راه، ما تحليش واحد جديد وما تقاريش 6 شهور واحد اخرين. حاجة واحدة اخرى، درت ال réservation d'hôtel confirmée وبيتي ليكست ودرت تاني l'assurance، وهادو في ثلاثة درتهم في date وحده. formulaire bien sûr، une photo و ال quatre les pages الاولى تاع ال passeport درت لهم فوتوكوبي. الحمد لله عطاوني un mois. غير بغيت نقول لكم حاجة باللي انا ديت الصوالح original وديت الفوتوكوبي، شوالا ما كتبتش عليا كاع ال original. pourtant قلت لها باللي رفدي ال original، قالت لي لا غير خليهم تسحقيهم. دات عليا غير فوتوكوبي. كنت موسوسه ما يعطونيش، يعطوني ما يعطونيش، ما يعطونيش، يعطوني ما يعطونيش. والحمد لله واللي شفتها في ال passeport تاعي c'est que خرج من مورا 3 ايام، من مورا ال dépôt تاعي 3 ايام خرج لي. غادي نرسل لك التصويره وتشوف.